السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. نتوما تتشاهدوا هذا الفيديو في قناتي وقناتكم ام احسان المتنوعة. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا غنصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. واخيرا ساليت من بيت البنات وديال النتيجة الاخرى. كنتو تشوفوا هنايا الباب، ندير لكم من الباب. هذا الباب صبغته حتى هو. كان عندهم واحد لاصقه ديال الكتوبه ديال المدرسة، دوك الصغار درتهم ليهم هنايا. وهذا البيرو اللي فايت مشاركة معكم، اللي مصايبه دابا باقي شي عامين ولا ما شحال. والاكسسوار ديالو كله ديال الاوراق مجوره اللي كنت صبغتو معاكم، وهاد اللي كنت صايبتو معاكم، السبوره هنايا الشوف صبغتو حتى هو باش يتنقى. وهنايا درت لهم هاد المسيطرات هادو، درت ثلاثة. مشيت عند النجار وقلت ليه صايب ليا ثلاثة طروفه ديال العود، يكون 20 في العرض و70 في الطول. صايبهم ليا وركبهم، وجا البارح ركبهم، صايبهم لي 100 درهم ثلاثة بالتركاب ديالهم 100 درهم. وصبغتهم انا البارح في الليل، وصبغت معاهم حتى الناموسيه، واخا ما صبغتهاش كلها. المهم صبغت هاد الفاصاد اللي باين هنايا جهة الباب، صبغتو حيت كانت موسخه، اللون الابيض يهز الوسخ دغيا. ودرت لها هنايا هاد الكتوبه ديال عائشة، هاد الكتوبه كلهم في اخر العام فاش تتنجح اللي جا الاول والثاني والثالث يعطوهم جوائز كتوبة. هادو يعطوهم كتوبة في داكشي اللي غيفيدهم في القراية ديالهم. هاد الكتاب ديال الاعراب، وهذا الانشاء، وهذا الصرف، وهذه القصة، هذا الكاتب هذا جبران خليل جبران. وهذا الكتاب حتى هو كتوبة زوينين تيعاونوها في القراية ديالها. وهذه القصة، هذا اول حوايج اللي عطاوهم، اول عطاوهم الوقت في الثاني، بقيت مخبيهم ليها. قلت شي نهار دائما حلمي نصايب ليهم بيتهم، قلت نهار غنصايب ليهم بيتهم ونحطهم ليهم هنايا. حتى هاد الكتوبه حتى همايا. وهذا نقص عائشة من التلفازه، يديروا لي كوبورات وشحال. وهنايا هاد السيكان ديال ختهم كبيرة درتهم ليهم فوق، وحتى السيكان ديالهم همايا. انا هنا خدمت الزربه، يعني هادشي مزروب. وما ديال العلاقة هادي الطاجيرات جاو زوينين ونفعوني في هادشي، في هاد الكتوبه ديالهم، هزهم كلهم. دوز دابا الناموسيه، الناموسيه جات عريضة فيها مترو في العرض ديالها، ومترو وكثر من 90 متر وشي 96 وما قال 2 متر كاع. المهم طويلة بزاف وعريضه بزاف، ما خلاتش ليا المسافة هنايا، بقات المسافة مضيقه، بقات وقيلا شي 40 سنتيم. انا فاش عبرتها وقيلا 40، بقيتش عقلت بالضبط، انا تنعبر وتنسى. والدريجات هانتوما، هاد ليزار خيط ليهم، فصلت الثوب، فصلت هنايا 3 متر، 3 متر في ليزار، 3 ليزور دار ليا ليزار المسند ديالو. انا نطلع بوحدي. وهاد الجهة الفوقانيه حتى هي بليزار والمسند ديالها. الناموسيه فيها ثلاثة الناموسيات. نجر لكم عندي هادي فيها السكة، انا باقا هنا ما درت فيها والو. حيت ما غاديش غندير فيها شي حوايج وجاكيطات، حيت فاش غتحل هنا ما كاينش فين مساحة فين ينعس فيها واحد، غتجي صغيرة. ماشيش انا ما جاتني كبيرة النومسيه، تدخل بحال هكا. انا غندخلها برجلي، يعني ساهله السكة. هاد الثوب هذا قلت لكم فصلت وقال 4 متر، 400 ريال المترو. تيبان لي qualité ديالو زوينة، ما يبان حتى يتصبن. وهذا تا هو فصل 2 متر، درت منه خاميه، دقيت العصا هنايا ما كانش فيه، دقيت العصا ودرت الخاميه، درتها على الطول نازله حتى للارض. وهاد جيفلاكس هذا راه كان قديم ديال خالتي، تتجيب القش العروبية، شي حاجة ما بغاتهاش تجيبها للعروبيه، وقلت لها عطية ليا وعطاتو ليا، وهو نفعني هنايا. هو راه كان مطحطح بزاف، حيت ليه الجناب ديالو وخدم، غيجي زوين غيضرب ان شاء الله. تتوجد ان شاء الله الفلوس وناخذ. هو اصلا لايق يعني مزيان، غادي نعديو به ان شاء الله مع الوقت. المهم النظرة الاخيرة، هاد الشبيكه هادي كانت ديال الحمام، وجات غوص حطيتها لهم هنايا باش لا خسروا شي ورقة ولا بغاو يديروا فيها شي نفايات ولا شي حاجة نفعهم. وهاد المجوره هادو كنت باغا نصبغهم، ولكن مبقاتش ليا الصباغه، سالات لي الصباغه، غنصبغهم ان شاء الله في الابيض. دايرين فيهم كتوبة ديالهم، كل وحده والمجار ديالها. المهم هذا هو الفيديو ديالي، البيت ديال بناتي شاركته معاكم، ونتمنى يعجبكم. فيديو بسيط، والناموسيه اللي شريتها بثمن يعني قاصح، ولكن شحال من عام وانا باغا نشريها ليهم، يعني ثمن شوية غالي، ولكن ماركة شريتها غير قديمة، ولكن تبارك الله ما شاء الله. عرفتي العود ديالها الصح صحيحه بزاف، يعني العود غليظ. انا شاركت معكم فرحه ديال بناتي وديالي، وبحوايج بساط نقدروا نفرحوا وليداتنا. يعني هذا البيت هذا راه كان ضوايه، واستغليتها لبناتي وفرحوا بها. دابا بنتي راه غتجي دابا مع الوحدة من المدرسة، وزربت دغيا باش نركب لها الخاميه ونركب نلمط لها باش تجي تفرح بيهم. نتمنى يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما تنسونيش من الدعم ديالكم، abonner و like، وخليتكم على خير وبسلام عليكم. حسو جات من المدرسة، زيد غودة عليك، غودة، ارى ايدك شدي. ايه حسن، قايم غمضة تنقول لك حل. حسن حسن حسن، اقفي تما، اقفي تما، بلاتي بلاتي بلاتي، دخلي على حل عينك. لا بلاتي لا، طلع السور ديالها، شوفي لتحت بعدا هو الاول. لا عاود هايدي شاري. واو زوين زوين. طلع فوق. شوفي اش درت ليك، صافي حتى واحد طريق الفوق. واو طلع فوق. ندخل. جات مسكينه وحال جات من المدرسة فرحانة. هادي زوينة. وفين اللاصقات؟ باقي ما الصيف، دابا نكمل لكم. زوينة. عجبك؟ عجبني. زوين زوين. يلا بالصحة والراحة. شكرا ماما. صحتك بصحتك. ندخل لبيتي. وين طلع في هادي؟ سبرديلة. لا عندك سبرديلة وين؟ هاي السبرديلة ويلي. لا لا اجي خرجت برا، لا لا ما تحيدهاش دابا. علاش؟ يلا صافي عجبك؟ عجبني. يلا قولي bye bye. bye bye. ولا قولي باي باي بسلامه مقاده. باي باي بسلامة. تحيديهم، ما خصكش تمسيهم هكاك، تخليهم. هاتي اش تمسي فيها لاصقه. هادي الكتاب تكون في الكتاب. يلا. أنا تاع الواجب. درت، شوفي هنايا درت غير كتوبة ديال عائشه. انت ما عندك هنا حتى حاجة ديالك، انا ما عندك، ما ربحتي والو. خاصك تقراي مزيان باش تربحي حتى يعطيك جائزه. هادو كاملين تاع عائشة. هادو كامل ديال عائشه كلهم. هذيك القصة تاعي. هذيك القصة هي اللي ديالك فقط، هما هادو كلهم عائشه ربحات، قرات مزيان وربحاتهم. شا قرات مزيان وربحاتهم. انت تقراي مزيان؟ ها انت تقراي مزيان؟ يلا هادو ديال التحدي، تحدي نادي القراءة. عائشة رجات فيه هي الثالثة. هذا ديال نادي القراءة في جميع الألوان. أنا كنت شاركت معكم الفيديو اللي كانت غتشارك في المسابقة ديال داك العام، جات هي الثالثة وخليت لها هادو. واخا ما عندها ما دير بهم، ولا كيبقاو ذكرى ليها مع الذكريات، خليتهم ليها. جات هي الثالثة فيهم. جا واحد الدري هو الأول، واحد البنات جاو مشاركين في الجزء داك، جاو هما الثانيين، وهي جات هي الثالثة في التحدي نادي القراءة. هذه زوينة ديال من وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم للنساء، زوين كتوبة. هنا كاين قرآن، هذا راه قرآن، واحد المصحف زوين كان عاطيه بنتي، رجل عمتها كان عطاه لبنتي ختمة القرآن، عطاه لها كادو. في سورة البقرة مجزئين، زوين هاد المصحف، عزيز على بنتي، جاي كادو عزيز عليها. وهاد المصحف. الله يعاونكم، خليتكم على خير والسلام عليكم.